قلتي لي ما عجبكش الحال، انت اللي خسرتي لي سعدي على الفقيه، خرجتي لي في عزي. سيري فاتيه. ما قلت والو. بانت فيك الغبينه، بانت عليك الغبينه، بانت عليك. راني في الخدمه سي الفقيه، كنت خدام، المهم صيفط جلس، قلت لك انايا نشوف السيده ان شاء الله الا تفاهمت معاه. فاش خدام؟ فاش خدام؟ خدام pâtisserie. حيد حيد هاد les زيات الا ممكن، الله يحفظك، مع ال Bluetooth. Pâtisserie. حيد les زيات، البلوتوث كيبقى يعاود يتعطل الهضره. فاش خدام اخويا؟ دابا مزيان كتسمعني؟ دابا مزيان. فاش خدام؟ Pâtisserie، pâtisserie. فين ساكن اخويا؟ شنو مدينه؟ كون مدينة بركان، العمر ديالي 29 سنة. 29 سنه. هضر معاه، هضري مع اختي، الا تفاهمتوا الله يسر لكم الامور، هضر معاه. شوف، هي قالت لي هي طالبة السن، المهم انا 29 سنة، حيت هي طالبة من 30 الفوق، ولا ما عندهاش مشكل، انا ما عنديش مشكل يعني. هضر معاه، 29 عام، 30 عام، ماشي شي فرق، الا تفاهمتوا الله يسر لكم الامور. هضري مع اختي، تفضلي. دايرة بخير؟ الحمد لله، ربي يخليك. سلام. انت كلشي مزيان؟ الحمد لله، لا لاباس، الله يعطيك الخير، الحمد لله. المهم انا زكريا، 29 سنة يا ربي، كنسكن مدينة بركان، كنخدم في pâtisserie. المهم باغي شي انسانة تكون معقولة نكملوا معها حياتنا، هادشي. الا عندك شي شروط، لا بغيتي تعرفي شي حاجة، مرحبا. بركان كاين مع داركم ولا بوحدك ولا مع الدار؟ كاين انا والوالد والوالده في الدار. مزيان. وإلا تزوجتي تبقى مع والديك ولا غتستقر بوحدك؟ لا لا، إلا بقى مع تزوجت. والدي، حتى انا داري oui الدار ديالي انا مع والدي، هما دارهم تحت، انا نسكن الفوق، يعني داري هذه اللي الفوق داري. مزيان. المهم انت واش عندك مشكل تسكني مع والديك؟ انت واش عندك شي مشكل تسكني مع والديك؟ لا، يعني واش عادي ولا ماشي؟ يعني انا واه لا غنسكن انا، يعني ما نقدرش نبعد من حداهم، حيت راكي عارفه، قلت لك اه. مزيان. كتشرب، كتكمي، كدير شي بليه، كتكمي؟ لا لا لا، الحمد لله ما كندير حتى شي بلي، انا من الصغر ديالي الحمد لله يعني كنت sportif، كنتريني، ايوا صافي الحمد لله فوت هذاك الفترة ديالي، الحمد لله ما بليت. الصلاة؟ الصلاة ضروري، الصلاة راكي عارفة شي مرة بنادم كيقطع، ولكن الحمد لله دابا كنصلي ديك الصلاة ديالي. انت كتصلي انتيا؟ الحمد لله. مزيان. انت شنو هما الشروط ديالك يعني الضروريين هذا الراجل اللي باغي تديه، شنو هما الشروط ديالك اللي خصهم يكونوا في هذا الراجل؟ يكون متقي الله، يكون كيعرف بينه وبين الله، يعني حق الزوجة وحق كل حاجة يعطيها حقها. انت شنو كديري دابا حاليا في حياتك؟ في الدار، دابا جالسة في الدار. مزيان. انت ما عندكش مشكل يعني تنتقلي من مراكش لهنا لبركان، تسكني في بركان؟ لا، ما عنديش مشكل. مرحبا. بالنسبه انت شفتك حاليا يعني طالقه الشعر، انا شوف نقول لك حتى عندي واحد الشرط، يعني انا الانسانه اللي باغي نتزوج بها باغيها تكون كتلبس لباس، يعني كتلبس الدرع الفولار ديالها. ماشي، انا اصلا كنت دايره الفولار ويعني وحيدتها. بالنسبه الى خدمت، كاينين خدامين اللي ما كيقبلوش مثلا الفولار وكذا، ولكن ان شاء الله راني دايرها يعني ضروري ضروريات. وبالنسبه للخدمه، يعني انا ديك الفكره ديال المراه تخدم ما عنديش ديك الفكره الصراحه، يعني انا ديك الفكره يعني انا باغي المراه اللي تجلس في الدار قبل دارها. والا كان انا الراجل موفر ليها كل شيء، علاش غتخدم؟ انا ما عنديش زعما ضروري نخدم. الا كان الراجل موفر ليا داكشي اللي بغيت ومرتاحه في داري، ما عنديش علاش نخدم. ايوا ان شاء الله يكون خير. المهم هو ضروري الراجل بنادم يكون ضروري خصو يوفر، يعني داك الصوالح يعني اللي ضروريين ضروري غادي يوفرهم لمرته. يعني لما غاديش يقدر على الزواج، علاش غادي يفكر في الزواج؟ يعني يريح مع راسو بوحدو هاني calme. بصح. المهم سولي، بغيتي تعرفي شي حاجة ولا بحال هكا كتهمك شي حاجة في هاد الراجل اللي باغي تديه، سوليني، ماشي حتى مشكل. لا ما عرفت. واش اختي انت عجبك ولا ما عجبكش؟ بعدا بالك كطيحي لي بحال كتليمن، واش عاجبك ولا ما عاجبك؟ واش اقتنعتي؟ واش ديري لي. صحيتي؟ لا عاجي. وكتباني لي طيحه حنك الكليمن، عجبك وهذاك ما عجبكش، قولي لي السيد طاب بالهضره وانت دايرة. وتا كنا كنهضر معاه على لسان، حتى انت راه كنجاوبو. بنتي لي وجهك ما عجبنيش، تخطفتي، تغمقتي، تسطيتي، قولي شنو هو كاين. والسيد دار معاك 5 سناتي، راه السيد اش يدير؟ انت درتي نداء هو طلع، سمع النداء ديالك طلع. مشكل. زعما راه كنسمع علاش كيقول لك حتى انا دويت مع السي الفقيه، شنو مالك؟ واش عجبك ولا تصدمتي؟ عجبني، ما تصدمتش، بان فيا تصدمه، صدمت. واه بنتي دايرة. لا ما عندها علاش تصدم، عادي يعني تهضر عادي، ما كاين حتى شي اشكال. وانا كنهضر عادي، ما عرفتش غير. يعني هذا من طلعت انا جيست يعني وهضر، حنا كنهضروا غير يعني الا تفاهمنا مرحبا. اسمعي، نقول واحد القضية، اسمعي، راه ما كاينش الاحراج، راه عادي جدا. اعطيك مثال، انا اعطيك مثال في هذه الحياه ما عمرك غادي تلقى الناس كلهم اللي غادي تشوفهم غادي يعجبوك او غتقبلهم، كما غيجيب لك ناس اللي غتقبلهم كما غيكون ناس ما غتقبلهم، فهمتي؟ يعني انسان غتشوفيه غتقبليك، انسان ما غتقبليك، وهو ما غيتقلقش وانت ما غتقلقيش، وهو هرب. وانت قلتي لي ما عجبكش الحال، انت اللي خسرتي لي سعدي على الفقيه، خرجتي لي في عزي. سير فاتيه. ما قلت والو. بانت فيك الغبينه، بانت عليك الغبينه، بانت عليك في طيحتي حنكك اليمين وطارحو طلامس ضربوك. ما.